من عالم الزنون. فرعنا الاول بالدورة شارع 60، فرعنا الثاني شارع المطار قرب ساعة عدن. هذا القديم اللي يولي، وهذا واحد جديد 91 90 امبير power، يقلب لك الليل نهار. السعر ايش قد يا عيوني؟ 130,000. 130,000 دينار. تشوف الصحراء توصل للكويت، للسعودية، للأردن، لتركيا، نهار عيوني. وهذا 70 واط. 70 واط مال ال charger. مال ال charger عام مال الاوباما، كل السيارات عندنا، المونيكات، التاهو، كل انواع الجيب. وهاي العدسات تشتغل جوكر 60 واط. وهاي ام الكيبل. عدسات. العدسات كسرنا القديمة، الشد هاي مال ايش؟ مال التراك هوك، جبناها طلب خاص مع الوايرات، كيبلات. لا الداينامو تلحق عليه ولا ال battery، يضرب لك 360 درجه نهار. واحلى رماش. احنا بيا عالم تقولون عالم الزنون، احنا بيا عالم، عالم الزنون، بيا عالم، عالم.